مرحبا، اليوم اجيناكم بتحدي جديد. وشو؟ ولعبة جديدة. ولعبة جديدة، صح، تحدي التطابق. تمام، شوفوا هلا نحن هون في عنا كثير شغلات بدهم محمد يحط، بدي انا احط له اياهم لمحمد هون، وبدنا نحط كمان اخواتهم بالطرف الثاني عنده هو. يعني نحن من كل شغلة عنا اثنين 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 كرمال هو يجرب يحطهم يطابقهم مع بعضهم البعض. يعني طبعا هو ما له شايف شيء، رح يكون هو من ورا وهن من قدام. تمام، فنحن كثير شفناها هي اللعبة وين؟ بالتيك توك. بالتيك توك. تمام، فهن كانوا جايبين كتير شغلات مثلا، فنحن حبينا نجربها للعبة ونرجيكم انه نحن فينا نساويها من اغراض موجودة وين؟ بالبيت. عندنا بالبيت الاغراض موجودة، يعني نحن ما في داعي نجيب مثل ما موجود مثلا بالتيك توك هي الشغلات كلها. تمام، لا نحن فينا نحن من حالنا بالبيت الاغراض الموجودة عندنا يكون من كل شغله تنتين تنتين نجربها، صح؟ تمام، يلا هلا نحن حنجرب. رح انا اخربط له اياهم لمحمد هيك كلياتهم مع بعض واعطيه قسم ثاني يحطه عنده ونبلش في اللعبة. جاهز محمد؟ جاهز. جاهز على التحدي؟ جاهز. وطبعا الفائز شو له؟ مصاري. يلا 1 2 3. اول شيء خليك انت فاتح وشك. اول شيء رح اعطيك انا من كل شغله وحده تاخذها تحطها عندك انت. يلا حط بالطرف الثاني تحت عندك انت. تمام، نزل لتحت لتحت هون ماما، هون هون حطهم تحت كلياتهم. طيب. تمام، يلا هلا من كل شغله حاعطيك وحده، وهي كمان حطها عندك تحت، واعطيك واحد من هون. طيب. وواحدة من هاي. طيب. وواحدة من هاي. هي صار قديش عندك انت؟ 1 2 3 4 5. تمام، برافو. انا هي عندي 5. رح يلا خربطهم انا هون. تمام، وين حطهم وين حطهم؟ افتح وشك محمد. رح احط هي هون، شوفوا. تمام، لا لسه مطولة كتير. وهي رح احطها هون هيك، رح نخربطها. خلاص لسه مطولة كتير. وهي وين نحطها؟ وين نحطها؟ نحطها هون. يلا اصبروا شوي. وهذا هون. 8 6 4 5 4 3 2 1. خلاص؟ لا لسه وقفي شوي، بس بدي اغير شغله. لا ما تطلع، رجع لهنيك، يلا رجع افتح وشك. وهي رح احطها هو لانه حس علي انا رح اغير، ها رح اغير الشغلات. هي هون وهي هون. شوفوا، يلا جاهز محمد؟ 1 2 3. يلا هلا اول شيء بدك تحطهم كلياتهم. تمام، جرب لا تطلع، ما بصير ما بصير تغش، اذا غشيت ما بتربح معنا. تمام، ايه ايه. وشو كمان؟ هاي. لحد هلا معك وحده بس صح. انا واحدة؟ ما بصير انا اقول لك يلا انت بدك تخربط. يلا بلش بقى. عمري الصح. لا غلط. هلا انت مو هيك غيرت فيها؟ اللي كانت صح صارت غلط. يلا ارجع جرب. اكيد رجعت. لا غلط. رجعت رجعت هذا. صار معك وحده بس صح. طيب. غلط. كلهم؟ لا بس وحده صح لساتها. صار معك يلا شو؟ 2 صح. بس غلط، كان معك 2 صار معك بس وحده. 2 صح. هيك. صار معك 3 صح. 3 1 2 3 4 3. صفي هلا بس 2 بدك تغيرهم من مكانه بيصيروا كلهم صح. غلط، صار معك بس وحده صح. غلط. قديش عندي؟ لساتهم 3. صار معك بس وحده صح. yes. هذا 2 صح، حتى ما عرفت. يلا تمام. معك بس 2 صح. صار معك 3 صح. 2 صح. 3 صح. طب ما بصير بدك تغير بغيرهم. طيب. قد صح شيء؟ ايه خلص هدلون صح. ايه هلا هون معك بس وحده صح. تمام، ففي 2 لازم انت تغيرهم تقلبهم بالعكس حتى تعرف. لا مو هدلون غلط. شو شو؟ غلط، صار معك بس 2 صح، كانوا 3. يا الله. صار معك 3 صح و2 غلط. غلط، معك بس تنتين صح. غلط. هي كانت بس صح. تنتين صح. هي كانت صح. لا غلط كمان هون. لا. ثلاثة صح. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذا الناس. اي هدول صح، خلص بتغير فيهم. اطلع. لا لا تطلع، ما بصير، بعدين بتشوفهم كلياتهم، ما بصير تطلع. غلط، صار معك بس تنتين صح، بس تنتين صح، بس ثلاثة صح. ثلاثة ثلاثة. في تنتين لازم تقيمهم، وفي وحدة لازم تكون هي لحالها لحتى يصيروا صح. ها لكن هي لحالها لأنه هي كتير تقيلة. غلط. قد صار؟ ثلاثة؟ ثلاثة اي. غلط. لا ما في وحدة لازم تقيمها. برافو، هلا صار معك ثلاثة صح. تمام، ثلاثة. زبطها لعلبة المحارة منيح. ايوه هيك، لا بالعكس هيك سطحها تسطيح، هيك هيك محمد هيك. ايوه هيك، برافو. خلص هدول ثلاثة صاروا صح، صفي معك هون تنتين. yes. برافو صح. بس شو، حبيتها ولا مو حبيتها؟ حبيت. طيب حسيتها صعبة ولا سهلة؟ صعبة. عن جد تعذبت فيها. لا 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 لا. صارت ماري 10 دقائق لحتى حسنت تحلها. عن جد 10 دقائق. بس كثير صعبة. عن جد والله صعبة، بس كثير حلوة. ما نعمل هلا دور ثاني. تمام، نعمل دور ثاني بغير شغلات، شو رأيك؟ تمام يلا رح نجهز أغراض جديدة ونجربها. تمام، يلا استنونا بالفقرة الثانية. جاهز محمد للمرحلة الثانية؟ تمام، هلا نحن حنقيم هدول الأغراض كلياتهم ونجيب شغلات جديدة، ماشي؟ يلا هون رح انا اشيل. اعمل هيك. هات هي كمان. وهي، وهلا الكاسات، وهي التاينة اللي تحت. هلا الشغلات الجديدة، شوفي شو جبنا. جبنا طيب. من هالمرة جبنا شوي من المطبخ وشوي من الغرفة. تمام، جبنا بندورة وعيران وخيطان وفناجين وكراكر محاري. تمام، رح اعطيك هلا محمد انا من كل شغلة واحدة واحدة تحطها عندك انت. خد. يلا هلا افتح وشك لحتى انا احط لك اياهم. نحط هي هون، وكمان هي هون، ولا لكم لا لازم نخربط شوي. خلاص. ليه مطولة كثير انا؟ هي هون وهي هون. لا يلا. لا لسه. وهي هون، هي هون، وهي هون. شوفوا. خلصتي؟ ايه خلصنا، يلا صرنا جاهزين. يلا جاهز انت؟ إيه. واحد اثنين ثلاثة. ما تقولي كلنا صح. كلهم صح؟ هيك انت برأيك؟ عندك بس وحدة صح. اكيد بندورة. لا غلط. كان عندك وحدة صح، هلا ما عاد عندك ولا وحدة. هذا هي صح. تمام هي صح، يلا. هي عرفناها. غلط، وحدة صح بس، وحدة صح بس، تنتين صح، ثلاثة صح. هي. عندك بس تنتين، إذا بتغيرهم بين بعض بتعكسهم بصيروا كلهم صح. برافو لك والله، برافو كلهم صح والله، برافو عليك. ما اخذ ما اخذ ما اخذ وقت لانه صرت انت هلا بتعرفها هيك منيح، واستوعبت اللعبه صارت سهله معك صح؟ حلوه ما؟ بتعرف كمان. لا حاجه بكفي، صار الفيديو كتير طويل مشان يتفرجوا عليه. هلا هلا شو بدنا نقول لهم، بما انه خلص الفيديو ومحمد ربح، طبعا هلا وهو ربح مصاري، انا هلا شويتين بعطيه المصاري. بما انه هلا هو ربح وخلص الفيديو، شو بنقول لهم؟ لا تنسونا من شو؟ like. من اللايكات كتير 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 كتير، تمام؟ وشو كمان؟ اشتراك. واشتراك، برافو. والاشتراك شو لازم يساووا معه؟ comment، زر الجرس. برافو، لازم زر الجرس. مشان تشوفوا كل فيديوهاتنا، تمام؟ كل شيء بننزله نحن. ولا تنسونا من شو؟ comment. ال comment، اكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم باللعبه، واذا انتم جربتوها ولا لا. وهي كثير حلوه وكثير مسليه، وجربوها. كتير. صح؟ صح. ولهون بكون خلص الفيديو اليوم، وشو؟ ومع السلامه.